كيفية تنزيل لارافل في الماك. How to install Laravel on Mac. نفتح التيرمينال. أول خطوة ننزل الكومبوزر عن طريق الكوماند برو install composer. حيقوم بعمل أبديت للبرو ومن ثم عمل install للكومبوزر. بعدها نقوم بعمل install للارافل عن طريق الكوماند composer global require double quotation laravel slash installer double quotation. بعدها نفتح الباش بروفايل عن طريق الكوماند sudo nano الباش البروفايل ونكتب الباسورد متاع اليوزر الخاص بيا ونضيف الاكسبورت الخاص بالكومبوزر. بعدها نكتب الكوماند source باش underscore بروفايل، وبالطريقة هذه نزلنا اللارافل. ولعمل بروجكت جديد للارافل لارفل new my first project. وبالطريقة هذه أصبح اللارافل جاهز للاستخدام.